بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. هلال خير وأمن ورشد. اللهم اجعل هلال رمضان لنا وعلينا هلال خير وأمن ورشد وسلم وسلامة. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم إنك تفتح أبواب الجنة في رمضان فاجعلنا من أهلها. اللهم إنك تصفد الشياطين ومردة الجن في رمضان فاحفظنا من نزغ الشياطين ووساوسه يا رب العالمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اجعلنا من أهل التيسير ولا تجعلنا من أهل التعسير. اللهم اجعلنا من أهل اليسر ولا تجعلنا من أهل العسر. اللهم وفقنا لأن نحفظ أمانة رمضان وأن نقوم بحقوق الصيام. وجعلته يا رب بفضلك شهر الصبر فارزقنا فيه الصبر. اللهم ارزقنا خلق الصائمين المتقين وألبسنا فيه حلل أهل التقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك مفاتيح الخير واجعلنا له مفاتيح يا رب العالمين. واحفظنا من أهل الشر ومن الشر واجعلنا مغاليق له يا رب العالمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إنا نسألك أن توفقنا لاستقبال هذا الضيف الكريم، هذا الضيف العزيز، هذا الضيف الغالي الذي تكفر فيه ذنوبنا وترفع فيه درجاتنا وتعتق فيه رقابنا من النار. اللهم اجعلنا ممن هديتهم إلى الهدى واهتدوا به يا رب العالمين. اللهم شفع فينا الصيام وشفع فينا القرآن وارزقنا اللهم درجات المتقين الصالحين. ووفق شبابنا ووفق نساءنا ووفق أولادنا وأهلنا للقيام بأمانة الصيام. اللهم إن الصيام نعمة منك فوفقنا إلى شكرها وإلى القيام بحقها. لك اللهم الحمد أولا ولك اللهم الحمد آخرا. وفقتنا إلى الصيام بتوفيقك وهديتنا إلى الإيمان بهدايتك. فإن سجدنا لك فحقك لا نقوم به أبدا فاعف عنا بفضلك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.